السلام. كيك اسفنجي غير بيضة وحدة، مكونات بسيطة، بلا حليب بلا دانون. يلا معايا نوجدوه مع بعض. في ال bol ديالي غادي ندير واحد البيضة تكون بالحرارة ديال المطبخ، حبيبه وحده د البيض، ضفت ليها نص كاس ديال السنيده، واحد الرشيشه ديال الملحة، جوج اكياس ديال السكر المنسم بالفانيلا، ممكن ديروا ديك الفانيلا السائلة. خلطوا مزيان ديك السكر مع البيض حتى يذوب ليا السكر في البيض مزيان. عادي les étapes ديال الكيكه العادية، غير هو مكونات بسيطة وما غنستعمل فيها لا حليب لا يوغورت. من بعد ما ضربت السنيده مع البيض مزيان، ضفت الزيت، نص كاس ديال الزيت، وغنعاود نخدم كلشي مزيان مع بعضياته حتى يولي داك الخليط شوية مايل للبيوضه وتذوب ديك السنيده. عاد نضيف الزيت ونبقى نخدم مزيان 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 مزيان، خلط يا ما تخلط. ودابا غادي نضيف الطحين. بالنسبة للطحين، جوج كيسان ديال العنبه عامرين مزيان ديال الدقيق الابيض ديال الحلويات، وجوج اكياس ديال الخميره الكيميائية. غنخلط غير شوية هكايا، وغادي نضيف كاس ديال الماء غليان، كاس ديال الماء ديال العنبه غليان، وغادي نعاود نخلط كلشي مزيان حتى يتجانسوا ليا دوك العناصر ويولي الخليط homogène كما كتشوفوا. خلط يا ما تخلط. ودابا غادي نضيف واحد المعلقة ديال الخل ونعاود نخلط كلشي مزيان. عاوتاني خلط يا ما تخلط، شوية ديال الرياضة. كيكة سهلة ماهله وكتجي رائعة، خفيفة وبنينه ومكونات بسيطة. خديت ال moule ديال الفران اللي كيدخل الفران، دهنته بشوية ديال الزيت ورشيت ليه الدقيق، وغادي نكب فيه داك الخليط. انا هنا غادي ندير واحد الاضافة، بغيت داك الكيكه ديالي بما انه ما فيها لا حليب لا دانون، خديت هنا شوية ديال la confiture ودرت هكا نقيطات كما كتشوفوا، وغادي نخلط بواحد cure-dent ولا شي عويد ديال الخشب ولا معلقه ولا موس ولا اللي عندكم. وغادي ندير واحد الرشيشه ديال رقائق اللوز من الفوق. صافي، والفران رانا شعلته مباشرة. ملي غندخل الكيكه ما غادي نسخنو ما والو. والكيكه ديالنا ها هي وجدات. الكاميرا ما عطاتهاش حقها، ولكن راها جات مرتفعة كما غادي تشوفوا ملي غادي نقطعها. وجات هشيشه خفيفة لدوازاتاي الفطور ديال الصباح، الكاسكروت ديال العشية. جربوها غادي تعجبكم. ومكوناتها كما شفتوا بسيطة بسيطة بسيطة، غير بيضة وحده. partage و like لهذا الفيديو فضلا منكم وليس امرا. بسلامه.